الخير، من زمان ما جيت بوليفارد. شوفوا سمع صوت الطيور. او ماي جاد، اذا صارت اي حركة فجائية، يعني هذا شوفوا اللي وراي، شوفوا اللي وراي، هذا اخوي. اذا صارت اي حركة فجائية او شيء يعني هو يخطط. شوف ساكت يخطط، شوفني اصور يخطط بعدين يطلع لي بوجهي. شلونكم حبايب قلبي؟ ايش اخباركم؟ الله البوليفارد، والله الجو وناس. الساعة الحين 9:30 في البوليفارد، والجو رائع ما اقدر اوصف، وكأني برا يعني، وكأني برا الكويت. والله شعور ما ادري ايش اوصفه. زين الحين خلنا ندردش كذي شوي، سالفة سريعة لطيفة خفيفة، موضوع خفيف. شوفوا الحين دام سنة جديدة وكل شيء فيها جديد، بليز حطوا الأهداف اللي قلت لكم في الفيديوهات السابقة تحطونها، وركزوا على تحقيقها. لا تخلون أي شيء قديم يثنيكم أو يرجعكم إلى الخلف أو إلى الوراء. خلاص 2020 بالناس اللي فيها، اللي أذوكم، اللي انفصلتوا عنهم، راحت وراحوا معاها. افهموا، وراحوا معاها. لا حد يدخل يكتب ما ادري الحبيب القديم رجع وما رجع، يعلن ان شاء الله ما يرجع. فخلاص بلشنا سنة جديدة، الله شعري طول. بلشنا سنة جديدة كل ما فيها جديد. استقبلوا طاقة الحب، الطاقة النظيفة هذه، استقبلوها. يعني تقبلوها، دخلوها. لا تصير عندكم تستمر معاكم طاقة التعلق بالسنة القديمة. السنة السابقة انتهت خلاص، فما نبي أي تعلق. أي طاقة فيها تعلق انهوها، اقطعوها، غيروها، بدلوها. يعني نظفوا الشاكرات، اسمعوا موسيقى مديتيشن اللي تنظف الشاكرات. ال7 شاكرات مهم تنظفونها. وطلعوا اقتربوا من الطبيعة والحيوانات الأليفة. يعني حاولوا ان كل الاكتيفيتيز اللي ما سويتوها في 2020 بسبب الحظر وبسبب الحجر وبسبب الكوارنتين، سووها الحين في 2021. احنا مبلشين سنة، عام جديد جميل. شيء ثاني والله انا اصر عليه واعيد وازيد فيه لانه مهم بس احس ما حد يسمع. بليز اي حد قديم في، شوف هذا اخوي الحين بيسوي شيء، انا متأكدة انه هو يخطط لشيء. هذا مصيبة، كوميديان كبير عكسي تماما. انا انسانة جدا جادة. المهم بليز طاقة التعلق في الاشخاص القديمين خلاص لازم توقف. مو كل ما ندش على الابراج اشوفكم كاتبين بيرجع وما بيرجع، وحبيبي ورجع لي وما رجع لي، وهالسنة وما عيد علي بالنيوير. خلاص ما اذكرك في المناسبات البسيطة او الكبيرة، انتهى الموضوع. في ناس وايد غيره، العالم فيه 7 بليون. ودايما اقولها انا، ترى دايما اقول ان العالم فيه 7 بليون. طب وتخير ان شاء الله يا ربي تكون سنة جميلة. احنا تونا في اول شهر طبعا. سنة جميلة وجديدة وطاقة نظيفة على الكل، تحققون فيها كل امانيكم واهدافكم المادية طبعا مهمة والعاطفية على حد سواء. والاهم من المادية والعاطفية صحيا، ان شاء الله صحتكم تكون افضل، لان الصحة جدا مهمة. اشوف ناس وايد مهملين بصحتهم، خصوصا اللي طالعين من انفصال او اللي كانوا في علاقة عاطفية سيئة، يهملون صحتهم نهائيا، ما يهتمون باي شيء في الحياة، ولا بلبسهم ولا تحط مكياج ولا اي شيء، لانها متضايقة عايشة احباط. فبليز غيروا هالطاقة، طلعوا للهواء النقي النظيف. مثل ما انا قاعدة اتمشى الحين في البوليفارد مستانسة، ويا ريت والله قاعدة اقول يا ريت امي واخواني وخالاتي معاي هني. امي تحب هالمكان، وابوي يعني مكان نظيف، تحس انه فيه اكسجين. اوريكم، انا موريتكم اياه مليون مرة، بس دائما لما اجي احب اصور فيه، احب استانس وارتاح اني اصور فيه. ف
لأن انتوا عارفين الواحد يعني يستثقل السفر هالفترة، بالذات انه في كوارنتين 14 يوم في مكان ثاني او نفس المكان، يعني عنده اشغال ما يقدر يجي. ف أتمنى لكم عام جميل جديد مليء بالحب والخير والوفرة. خليكم معاي، خلينا نتمشى شوي. خليني أوريكم الله على الخضار. الخضار هذا عن جد يفتح لك باب طاقة جديدة. الخضار كل شيء لونه أخضر، سبحان الله، تحس انك عايش حياة يعني، عكس القعدة في البيت. مع اني انا انسانة بيتوتية بس كثرناها بسبب هذا الكوفيد، كثرنا القعدة في البيت. خليني اوريكم هني هذا ما ادري ايش يخطط، شوف مسوي روحه يعني ما بيسوي شيء. هذا صوت فيروز. نروح ناخذ قهوة الحين، نتريق، نغير جو.